هاي اللي كانت مع ليلاس طبعا ما بدها اياها عشانها مفرغة، بتاخذ وحدة مليانة. 208 210. يا صباح الخيرات والليرات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد، بس اليوم مش تحدي، رح ناخذ كاسة النسكافيه ونطلع برا، بعدين بنحكي لكم شو بدنا نعمل. يلا يا ليلاس. شوب شوب شوب. شكله اليوم مشوارنا مش رح يزبط. ليلاس البسي دبة الكوار. هي كاسة النسكافيه. لا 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 زبطيها. شايفة؟ شوفي شو عاملة البسة. ارفعي. صوتها. صوتها. هاي الفراشة. وينها؟ زمان ما شفنا الفراش. هذا قرن الفلفل اللي خلص لازم يتلقط، صار لونه احمر. يلا. اشرب النسكافيه بعدين ارفع الوردة. وينها؟ مش عارف وينها بتموه. جيبي لها قطعة اكل. طلع وين محبوسة هون؟ لا شو بده يطولك، صعب جدا، انا بخاف. مستحيل. مش عارف، صعب صعب. مش بس هاي. متشعبطة ابصر كيف. مش عارف. لا لا تشفكنيش عليكي يا حرام، شفقت عليها. لا مستحيل، بخاف اطب فيها. يما اجت هيها. هاي الانف. تعالي نفوت احسن إلنا ليلاس. يلا. انا بخاف تطب فيه لان هاي بتخرب. بسم الله. يا طلعت. طلعت هيها. دلوسي جاهزة؟ يلا هيا بنا. هي أنا. هاي. هاي أنا. ما حكينا لهم شو بدنا نعمل. يلا نحكي. طبعا اليوم احنا شو بدنا نساوي؟ اليوم الفيديو حسب طلبكم. طبعا طلبتوا منا لما كنا على ال live، حكيتوا لنا بدنا فيديو تسوق وانتوا في السوق، صح يلاس؟ صح، واليوم رح نسويه. فعشان هيك اليوم رح نطلع على السوق وناخذكم معنا، فهيا بنا. يلا. يلا يلاس. يلا. امسكي ليلاس، كلها طعمي هياها كثير هو، بس يلا مش مشكلة. يلا. صحتين والف هنا. ايش مسميتيها ليلاس انت؟ بسبوسه. لا وحدة ثانية هاي. مش هاي. شو حكيتي لي ليلى بدك تسميهن؟ في بيلا. بيلا بدك تسميها؟ هي يما جبتي بلا بيلا. انا بخاف منها. حطي لها من الشباك بالله عليك، يلا بدنا نطلع. نط هون عادي. طب حاولي تطلعي تطعميها برا وتفوتي. الساعة 11 بس شوب شوب، لا اله الا الله. انت ولا انا نسيت. على الفاضي هذيك مرة جبتها ما لبستهاش. ولا ليك. اسمعوا مرينا على التاكسي بعتينا مشغول. لا الفيلم يعني مرتب حلو. مرتب، كملت على الاخر. فرح نستنى هون على راس الشارع طعمينا عند البسس. الزيتونات. هجموا علينا اكلوا كل البسطرمه. صحتين والف هنا. في بسس ثانيات دايماً صغار صغار. دائما حكيت لك بس الطعم البسه سمي، بس انا سميت. نسيت. انت نسيتي صح؟ لا انا سميت عنه وعنك، يلا بهمش. ماشي. يا ربي. يلا بنشوفكم بالسوق. تعالي تعالي. ايش بدنا نعمل اول اشي؟ اجوا اخيرا. ليلاس بتحب تيجي هون تسال اذا في معجنات ببطاطا، وايش كمان حكيت العقاء، ايش بنسميها احنا؟ كرواسون. هاي البطاطا كثير زاكية. ايوه. مش كل مرة بنيجي بنلاقي. ايش بدك؟ هاي الكرواسون كمان زاكية. تمام. ليلاس هاي البسمسم جديدة أخذتي منها؟ تمام. كوكيز. طبعا حلويات الشروق الصراحة حلوياتهم مرتبة. ايوه. بس ليلاس عجبتها هاي الكعكة. حلوة. شوفي بلبق على البلوزة هاي ما اخذتيها. احكي لها انت شو بدك، هي بتساعدك. خذي ليلاس، جبت لك سلة، حطي اللي بدك اياه. شو قررتي؟ بدي اسود. اسود؟ شو الموديل اللي بدك اياه؟ زي اللي كان عندي. حلو على فكرة، زي اللي لابسته. بدي بدي اخذت هي اسود واحد بس قصته كتير حلو الاسود اللي اخذتيه، ضلك عليه. ايش؟ لا لا، اللي اخذتيه قصة عريضة هذاك. لا. انا لو بدي اخذ فهمت عليك، فهمت. شو اسمه؟ حبيته كثير، رح اخذ واحد الي انا. يلا خلصنا، يعطينا العافية. اطلعي. الشيطان الرجيم. انبسطت ليلاس؟ بسم الله. يلا بس نروح نفرجيكم شو جبنا. شوفي شوفي ليلاس انت شو عجبك؟ ايش حبيتي اي وحدة؟ ايش؟ واحدة من هدول الثلاث. هاي اللي كانت مع ليلاس طبعا ما بدها اياها عشانها مفرغة، بتاخذ وحدة مليانة. 208 210. هاي التعليقة الجديدة. حلو، مبروك ليلاس. طبعا هسه روحنا. ليلاس شو شمينا؟ شمس. شمس. الناس بتشم هوا واحنا بنشم شمس. شوب شوب شوب، لا اله الا الله. جبنا اغراض كتير بس راح ليلاس مش قادر اضبهن. يا بتضبهن انت يا ما بتحطيهن على جنب ترتاح. نرتاح. ليلاس اشترت بس فلورا اشي طبيعي يعني هذا عندها. فرهدين على الاخر. وانا جبت لجود حبيبي الله يرضى عليه لوتس. اعطيه ميلك شيك لوتس. ميلك شيك لوتس وانا ولا اشي. مش بالك وما يعني بشربش هاي الشغلات اساسا. كنت حابة افرجيكم شو جبت مشتريات، وجبنا اواعي انا ولاد كثير، بس خلص بتشوفوهم علينا يعني واحنا لابسينهم ان شاء الله. اسحبيها هاي. ليلاس بدك تعملي غدا ولا نطلب جاهز؟ لا غدا. خلص انا مش رح اعمل اشي، انا تعبان انا تعبان، بس كان حلو اليوم. جود ماما خذ. ليلاس شوفي، ليلاس بدلت هاي. شوفها جابت هاي، هاي احسن. شايفين نفس اللي كانت لابسها بس هي مليانة هيك مرسوم عليها. ايوه خريطة، لا قلب قلب، خريطة فلسطين عليها قلب. شوف نراكم لاحقا. خلصنا كل ضب الاغراض ورح نعمل اسرع غدا، يمكن ب10 دقائق يكون جاهز. طلعوا شو رايكم انا وليلاس؟ ما عجبتني انا، مش بالعكس كثير حلوة والله، حلوة كبيرة البلوزة، هي فلو اساسا. طيب فلو بس مش لهالدرجة. تعال افرجيكم، انا حبيتها كثير البلوزة فلو والبنطلون جاي ماسك. okay بس البلوزة ما حبيتها كثير لانك اول مرة بتلبس هيك شغلات، وانا نفس الشيء انا وليلاس مبينين. ليلاس جابت 3 لبسات مفرجيكم اياهن، يعني اكيد رح تلبسهم بالفيديوهات الجاي. وانا جبت لبسه كثير حلوة. تمام، وهي على الطبخ. يلا يا روحي يلا. ليلاس راح تكمل كيس الاواعي. طلع بدي افرجيكم ايش جبت. بس عن جد اليوم يعني تعبنا كثير، كان متعب جدا جدا جدا، من غير علبة لا يعني. مكسورة، ماليش حظ، أنا ماليش حظ. شوفوا هي فتحتها هسه. ليلاس مكسورة الكاسة. ليه؟ هيها بنحط فيها المعالق. الكاسة الثانية. لا رح ابدلها، المرة اللي فاتت لما جبت اشي مكسور حكى لي عادي بدليه. شو؟ يا الله. طب ليه هيك؟ رح ابعتها مع جود عشان يبدلها. هذول حلوات. شوفوا هيك بيكون شكلها، فيها كل اشي. رح ابعتها مع جود يبدلها. شوفوا هاي، هاي للزوايا. كثير حلوة. بتنظف الزوايا كثير منيح. اهدي امسكي. طبعا ليلاس ركباتها كانت محلحلة. جبت كمان، كسرتيها كسرتيها. شوف ما احلى هاي الكاسة. حبيتها. امسكي. اهم اشي هذا الاشي. كاتبين عليها good morning. ايوه مش وحدة طبعا، الي وحدة ولا ليلاس وحدة؟ هاي الثانية نفسها. ليلاس ابعتي هناك، كنت هناك بلاش من. وجبت هدول كمان. ما أنا أحلى إشي. في شغلات تانية بس يعني هدول هيك حبيت افرجيكم اياهن. بدنا نبلش باسرع غدا على السريع على السريع. جد بدي تبوله عملتها على الماكينة بشكل سريع، تعال احكي لكم شو حطيت. وهي التبوله حطيت بندورة وخيار وليمون، عصير ليمون، ويمكن احتاج احط كمان مش عارف. حطيت بصل اخضر وبقدونس ونعنع. عندي هون البرغل بس مغسول بس، تمام. وراح كمان احط زيت زيتون والملح اخر اشي عند التقديم. خلص بقلبهم وبخلي البرغل يمتص السوائل اللي بالتبوله، عشان هيك انا بحطه من غير نكع. وهسه رح ابلش على طول بالغداء. عندي هون صدر دجاج، طلعه، رح اعمل اسرع شاورما. رح احط عليها زنجبيل واخليها تتنشف كتير منيح من دون ما اضيف عليها اي اشي، بس الزنجبيل رح اقلبهم كتير منيح، وبس احسها اتنشفت ونزلت كل السوائل اللي فيها بضيف باقي البهارات. نشفت الشاورما وكل اشي تمام. شو رح اعمل؟ رح اضيف بابريكا، ورح اضيف كمان توم بودرة، وراح اضيف كمان شوية من جوزة الطيب، وكمان راح احط بهارات شاورما، راح اكتر بهارات شاورما. وكمان بحب اضيف شغلة بتعطيها نكهة خرافية، حلبة مطحونة. طلعوا؟ لا اقل من هيك، ايوه. حطيت ملح كمان انا، وهسه بدي احط زيت الزيتون بس. جد أزكى شاورما. هسه رح أولع فحمة بالآخر وأخليها هيك مثل المشوي، يعني أخليها مدخنة، فاهمين علي؟ يا سلام، أسرع أكلة. رح أخليها تتنشف كتير منيح، تتكلى. وهي الشاورما صارت جاهزة، هيك أولادي بحبوها. طلعوا كيف؟ تكون محمصة منيح. طبعا هذا الخبز خبز شاورما، مش راح أحط فيه ولا إشي، ولا طحينية ولا حمص، ما بحب أولادي. راح أحط هاي الشغلات كلها على جنب. حطهم على التوست طبعا شوي صغيرة وخلص. صحتين وألف هنا، وحدة لجود وحدة للاس، وأنا لا. ما بتاكل مني شوي منك، لقمة من أي حدا. وهاي للوسي أسرع غدا. بس كيف؟ بتجنن شكله. طلع هون ماما شو عملت؟ حطينا هون الصوصات والمخلل والعصير وهي التبولة. يا عيني. يسلموا ايديكي. صحتين وألف هنا. على قلبك. يلا نقطعها من النص، ولا أنت تقطعيهم؟ أنا. يلا هات أجرب. بسم الله. بالميل، بالميل أحلى. okay. هيك. أيوة أيوة شطورة. أيوة شدة. يلا. يلا. شو رأيكم بهالشكل؟ بجنن. والطعم برضو كتير زاكي. هسه بدك. صحتين. امسكي واحدة لك واحدة لجود. يلا.